سافرنا في رحمة الله والله مسكين يا ها. جاك مشين والله يا شباب شير وتكبيس. أجاك مشين والله 3 مناطق تم تحريره في يوم واحد والله، والآن ذخيرة شغال، والشباب قالوا إلا إن الهجوم الفاشل. ها الشباب قالوا والله يعني هنا ده من هنا لنا ده نسوقهم كده لحد الفجر. قوة الإسناد وفي قوة جاخد بس يمشي بنزين انتهي قوة تاني وراه مباشر يجي يخش. شفت الفاهم كيف؟ ده مشترك يا جن، ده ترورة يا جن، ده جيش جوجو أخضر يا جن. في كاهن زي برهان، في كاهن زي مناوي، في كاهن زي كباشي، في كاهن زي ياسر العطا، في كاهن زي فوقي جبرين. الناس دي قلنا لك زمن الليب والله خلاص يا صاحبي، زمن الليب والله خلاص ودق الشتت. ها تحياتنا للقائد يا شباب، تحياتنا للقائد جرواب بكر. جرواب بكر والله ما ينوم والله في كل المحاور والله شغالين شغل نظيف. جرواب بكر وتحياتنا للقائد المنير منيان يا صاحبي والله يعني قيادين، يعني قيادين على المستوى عديل كده. ها الامريكان ذاته قاعدوا كده استغربوا يا صاحبي، شغل هناك صحراء جرتا يا صاحبي. انا فوق وتركب فوق يا صاحبي. والله انا فوق وتركب فوق. اجنجوي جايبين لك شوفها كده من وين ما اعرف لك، من لوكوتوم يعني ملاقيت، من نيجر، من سنغال، من كومرون، سافرنا جاري ملقت جاهم يا صاحبي انكروا دولو في سارة. سدنا لناس عبد الله بندا، عبد الله بندا والله شغالين شغل يا صاحبي يا اخي، دبات كده على المستوى، جنود على المستوى، يعني شغل كله شغل برنده يا صاحبي. ها شغل كله شغل برنده يا صاحبي والله. ليه ما في يوم واحد بس تم تحرير 3 مناطق. الله اكبر والله. السيطرة لدى القوات المسلحة ولدى القوات المشتركة. الان السودان في الصحراء خالي من اي شغل. بقول له جنجويد تاني لا جنجويد بقدر بداخلك من تشاد ولا من ليبيا ولا من افريقيا الوسطى ولا من زفت التين. خلاص يا صاحبي الجو جو والبر برا، شغل الفاخر من الاخر. ها ام قرون. خربان ام قدود والله. والله زمانكم انتهى يا جنجوكوس. جنجوكوس ديل زمانهم انتهى والله خلاص يا صاحبي. الناس ديل الشباب كلهم حالفين والضباط خالفين والجرانالات برضو حالفين. لازم قالوا يرجع حق الشعب السوداني من هؤلاء الخجل والله. يعني 3 مناطق في يوم واحد ده ما حصل نهائي ذاته. 3 محليات في يوم واحد، 3 محليات يا سافرنا في رحمة الله يا شباب. والله قاعدين يفتشوا ما بين المعروقين انهرق فيها سيارة يا صاحبي. جاك مشين شغل بس شغال، شغل ناس كلاج ناس ماجز ديل ما شغال ذاته. 23 و4 دليل بس ما في. ها و40 دليل يا صاحبي والله. شغل تاني هناك، شغل تاني بيشتغل ده ما في. قال ناس كلاش، ناس جيم، ناس مانجستو، ناس شنو ديل ما في يا صاحبي. ناس كاتوشا ديل واحد شغال ما في. شغل 23 زو 40 دليل زو ما اعرف لك. المهم شغل مدى بعيد مدى قريب، المهم شغل كله قريب. انت تدوك كلاش كده يا صاحبي صوته ذاته شغلك ده تقول ما شغال. اجنجويد بجا في ميل كورين وبيسيج يا صاحبي. سيج كم تقدر يا وات كيف يا وات ايه يبلس كده بس ويجري. وانينا وريناكم انه الحالق الان سافرنا المجرم. أنا نقول له رحمة الله تخشى يعني ده تم جاكمو بالنجاة يعني أنا قلنا لكم من عمل كده. قال لكم أي جنجوي دي جات تشات ينبلس يجري كده، أجا إفريقيا وسط يجري كده، أجا من شرق يجري كده. المهم وزن الناس ده شت. لكن الجنجوي دي ما سبحان الله كمان ربنا ميز الإنسان بالعقل، لكن الحيوان ده ما طبعا بدل حيوان يعني بكون حيوان دائما عاقل ربنا ما عداه. ما قادرين يفهموا كلام القائد بتاعهم. القائد هو داري يسيج، لكن سبحان الله كمان قرى واحد طويل واحد قصير. دخلنا في الرمال بتاع الصحراء طبعا معروف كرنج زول كرنج يعني زول قرى وارج ما بقدر بجري في الرمال طبعا. ما كل مرة هو بسبقنا في النقع طبعا. ها والله يا صاحبي جنجوكوس ناس سايقين بودولك من جبل إيسا. ها جو في دريش هناك يعني الناس ديل سايقين نم كده بس يا صاحبي. ها يا جنجوكوس أنا قلنا لكم زمانكم والله يا صاحبي في شويات كده قال أنا هنا بدل الناس ديل جو بجاي قال أنا هنا نجري نمشي من ملها ونجري نمشي تجي ليبيا يا صاحبي. هنا كمان مشرقين له كمان عبد الله بندا يا صاحبي ده كمان ما بلغ مربد لهم كمين بيتم اسمه ده. أجا مدك ده كمان قاعد حالف بقول لك أجا مدك بندك. ها
شفت الانتصارات ده كيف؟ الجنجويد الآن يا صاحبي الراكبين تذكراتهم تقريبا ما يقارب 1000 وكسر. يعني الآن ما عندهم ولا حاجة. الجنجويد الفاز في السهرة خلى نالو الجاريات الانقبض أثير. يعني الآليات والاستلام في الآليات مدى طويل مدى قريب في الكروزلات. يعني خسارة في الأرواح. دباتهم أجابوا من إفريقيا الوسطى أجابوا من تشات في رحمة الله تخشى كلهم يا صاحبي على فكرة طبيعي. أنا فوق تركب فوق يا صاحبي جكل. والشباب الآن حالفين قالوا والله ما نجيب من هنا إلا نمشي فاشر جوا يا صاحبي. من اللي ذاته قالوا ما شايفين عندنا قوة كده قوة جاي ماشي. قال لك ريحهم صرصار يعني ريحة كده بس بيشيلك الهواء ده بجاك فوق يا صاحبي. والله ده زمن الليب انتهى خلاص. قال لكم القيادين اللي هناك قالوا الجوا جوا والبرة برا يا صاحبي. خلاص يا صاحبي الجوا جوا والبرة برا. كتمت يا صاحبي. الشغل بيجي فاخر من الآخر. سكروا كل الحدود والناس ديل قسموا الجنجوي ذاته أجرى مشى كده اتجاه مليت وصرف عمره وما عارف كده ده. سكروا له طريق يعني لا يقدر يرجع كده يجري تشات لا يقدر يجري كده افريقيا وسطى. والناس ديل داكشين دقي شير. الشباب ده تايوتا تشوفوا كده الجنجوي دي هو جاري بشوف بالعربية 24 ده بيجري كده أبروم مقال دار يركب شنو كده ما أعرف مش دار يركب كروزر 24. أزول ده بشوف كروزر ما بيجري بيمزل بكورينو بيسيج يا صاحبي بيجي بركبوه فوق منه كروزر. وشايفين الزول طبعا هناك يعني أشجار ذاته يعني في الصحراء أشجار طوله مناسب يعني ما يقارب يعني متر وشوية ولو فات طويل كده يكون مترين يعني أشجار بتاع صحراء يا صاحبي. الناس دول بيقولوا الناس الجارين ذاتهم من كثرة الجنجويد بيقولوا ده شجر بركبوا فوقهم بالتايوتا 24 بس شوف يا صاحبي جوا لك ها. الجاكم ده اللي جيتوا كيف يا صاحبي ها. والله يعني هنا كلمناكم يا جنجويد. يعني هنا قلنا لكم زمن الليب بتاعكم ده انتهى خلاص. الليب ده انتهى والآن جاي يعني زحف بتاع السودان كله. والزحف بتاع دارفور ده بدا من مالها وبدا من جبل عيسى وجبل كاتوس لحد ما تجي دريشيه. خلاص انتوا هنا منتهين يا صاحبي. ده الزحف الكبرى بتاع دارفور يا صاحبي. ويا دارفور ويا السودان عام راكبين راس والله راكبين راس. انا نكلمك يا ايها الجانجاكوس من عالمونو كده ما اعرف الجايين من تشات يا عليهمتي. انتوا مش قبل كده جيتوا من تشات والله شيلوا حاجاتكم في روسينكم ويجروا القاعدين اتجاه حدود. لكن القاعدين بجاي جرو دخلوا بجاي انا نقول لكم رحمه الله تخشاكم خلاص يا صاحبي. والله الجوا والبرا برا. يعني هنا الناس الزول اي زول اجرم في حق الشعب السوداني والله قسما بالله ما انا حلفوا 3 مرات عليكم. لكن الزول الاجرم في حق الشعب السوداني وشر الشعب السوداني والله يتحاسب. الرحمة ده زي ما انت رحمت قدر ما رحمت الشعب السوداني يعني برضه نرحموك زي ده يا صاحبي. رحمة زمن والله يا صاحبي. والله نرسلوك إلى سماء ذات البروج تجيك إلى سماء ذات البروج تجيك والله. يعني الآن في كل المحاور الشباب ديل يعني كروزلات قلت لك القوة الجاية ماشي كده زحف بتاع دارفور ده ها. والماغري ديل والله ما بلابو ما في ليب تاني والله ليب ما في. زي ما شفتوا خيادين اثنين يعني طلعوا عندكم رسالة كامل قال لكم أن هنا الزول جوا الآن جوا والبرا برا خلاص يعني انت. والله رسالة بسيط لكن أبكر جروا يعني جروا ده أداكم رسالة بسيط ونشيد زي ما قالوا بسيط ونشيد. أداكم رسالة فيكم منتكم جوا. قال لكم من هنا أنا مهل القاعد ده قال لكم تاني بكده دبانة ما يعدي كده دبانة ما يعدي. لكن على كده ده قال لكم أنا واصلكم في خلال كم 20 يعني كم 20 دقيقة. لكن الناس شباب بقول له استنى يا خايد كده سلي على النبي وما تعمل كده يا زول راكب راسه والله راكب راسه. قال لهم يا معقول أنا بكر جروا هنا قاعد في المهتة ده قاعد في أرض السودان أرض الطاهر ها أرض الأهباج أرض الرجال قاعد هنا يكون شاب بتاعي منتهك ومنكوب من هؤلاء الخجرة الجنجويد الدخلاء إلى هذا البلد. قال لهم وين يا صاحبي ده من المستهلات السبعة يا صاحبي. قال لهم نركب عديل كده نركب نهارا جهارا. والله الليب ما في زمن الليب والفطفطة والدزديز ده انتهى يا صاحبي. والدفن الدقن في الرمال ده انتهى. زي ما شايفين
خلوا انه يعرفوا الاخواننا المعاهدين. انا بقول لهم اخواننا طبعا. الزعف الاكبر جاي ديلا كمان والله بقولشم بمعاهدين. ديلا ما بعرفوا لك انت معاهد ولا انت شغال ولا انت كنت نايم ولا انت مربي عيال، ما عندهم لك حاجه. بقولشك انت معاهد بتاعك يا صاحبي. هو جاي والله بقولشك انت معاهد بتاعك. المعاهدين حسوا بالخطر الجاي له، قاموا ابراسو ابرقبه ديل ناس منو طبعا انت فاهم حاجه. ده عبد الواحد وطاهر حجر طلعوا يا صاحبي قالوا ان احنا لازم يجب ان نشكل حكومه. هو انت قادر نحمل مواطنين؟ انت احمي رقبتك واحد خليه يحمي راسه، انت احمي انفسكم. تعموا مواطنين زمن مواطن الشعب السوداني قاعد يشرد وقاعد ينتهك وقاعد ينهب امواله بالباطل. انتوا كنتوا وين؟ انتوا كنتوا وين تشكلوا يا حكومه؟ انتوا البعارفكم ذاتوا منو؟ انتوا ما من الجزء من ابناء دارفور، ما جزء من ابناء السودان ده.